شو؟ قد ايه من 10؟ خلوه يسمع، خلوه يسمع. قد ايه من 10؟ قد ايه من 10؟ 10 يا يحيى. وابراهيم؟ ابراهيم قد ايه من 10؟ ابراهيم قد ايه من 10؟ 10. والسويدي قد ايه من 10؟ ليلة السهرة خلصت، بس في سهرات كثير بعد ناطرتكم. ليلة السهرة كانت رائعة وانتم كنتوا كثير متفاعلين وبتجننوا، وكل الاغاني كانوا عن جد كثير بيحمسوا. بس بكره كمان في سهرة حماسية كثير كبيرة. مين جاي بكره؟ مين جاي بكره؟ مين عندنا بكره؟ اكيد ناطرين بيسان. ايه اكيد كلياتنا ناطرين بيسان. هلا اليوم رقصنا مع بعض وغنينا مع بعض، حتى دبكنا مع بعض، بس ريما ما دبكت معنا. ليه؟ خليها توعدنا، بدها توعدنا انه بكره بدها تدبك. بكره كلنا حندبك. يعني اللي بده يجي بكره بده يشوف ريما عم تدبك. ها؟ okay؟ خلص خلص. ايوه قدام كل الجمهور. من عيوني، من عيوني، حق احلى جمهور. بكره بكره في معنا الفنان رواد ووائل صعب مرة ثانية، ومعنا الفنانة اللي كلياتكم ناطرينها بيسان، واكيد اللي مولع لنا الجو DJ اشقر. ناطرينكم بكره، ناطرينكم يا مولع احلى سهرة. شرفوا. كونوا كتار. ايه، الى اللقاء.